نزال البطل المغربي إلياس النهاشي ضد خصمه الجزائري مداني بالحداد على الحزام العالمي لبطولة انفيوجن للكيك بوكسينج. دخل البطل المغربي إلياس النهاشي النزال للدفاع عن حزامه للمرة الثالثة ضد خصمه الجزائري. نزال عرف سيطرة مطلقة للبطل المغربي الذي هيمن وفعل كل شيء للحفاظ عن حزامه. على طريقة أسطورة الملاكمة محمد علي كلاي رحمه الله، يتحرك البطل المغربي كالفراشة ويلسع كالنحلة. وفي آخر ثواني الجولة الثانية سدد إلياس النهاشي ركلة عالية قوية وسلسلة من اللكمات أسقطت خصمه الجزائري الذي لم يعد يقوى على إكمال النزال. وانقض عليه إلياس بسلسلة من اللكمات حتى أوقف الحكم النزال وإعلان فوز إلياس النهاشي بالضربة القاضية التقنية في الجولة الثانية.